السلام عليكم. واحد الفيديو هاد النهار من الألدي ان شاء الله، ومرحبا بكم ونتمنى تقبلوا على الفيديوهات اللي كندير لكم. بالنسبة للالدي هنايا اليوم منقص بزاف ديال الحويجات ديال الماكلة. كنقص داك ال filet ديال الحوت، بصح مشيت نصور لقيت البلاصة خاوية ما صورتوش، ما عرفتش واش غادي يوليو يحطوه ولا ما غاديش يوليو. منقص كان في واحد ال helado حتى هو من هادو، حتى هو ما لقيتوش يعني لقيت غير البلايص خاويين، يعني ما ربي يوليو يحطوهم. انا ما بانت لكم راه غتكون بانت لكم بلاصة. بالنسبة لهنايا هاد الفومبرات ديال البانيو زوينين ورطبين، هذا هو الثمن ديالهم، هو تحت منهم 7.99 اورو. هاد ال couleur هذا راه ماشي بيض، راه بيج، غير كيبان في الضو ابيض، هو راه كي بيج، بصح ال qualité واعرة ديالهم صراحة. اللي محتاج شي حاجة راهم موجودين هنايا. كما كتشوفوا هاد ال aspirador ها هي تكون كتبان غير الصغيرة هذه بحال هكا، هاد الصغيرة كتجي زوينة ولكن ما عرفتش كيفاش غادي تصدق صراحة. الثمن ديالها 25 24.99 سنتيم. كاينه هاد الكحل ها هي كيفاش كتكاركا، هذا هو ال cargadeur ديالها والبياسات ديالها ها هي هادي. دابا هانتوما الضو ضارب كيبان بحال الشعا صافي. ها هي كاين هاد ال couleur هذا وهذا، هادي اللي في الزرق وهادي اللي في الكحل، هما هادو اللي كاينين. وهذا هو الثمن ديالهم، هو تحت منهم، هادي اللي في البيض ماشي في الزرق سمحولي. الثمن ديالهم هي 25 اورو، 24.99 سنتيم. بالنسبة لهذا واحد الفورنو فن، بالنسبة اللي بحال حنايا عندنا بوطه هكا صغيرة وكنخرجوها نهار كنخرجوا للعيد ولا شي حاجة، هذا غزال غزال غزال. الثمن ديالو هو تحت منه، راه حليته، راه صورته في ال cache ديالو وليت حليته باش نشوفو باش كيخدم، لقيتو تيخدم بالبوطه. انا حسابني كيخدم بشي cargadeur ولا شي حاجة زعما ديال الضو ديال هذا. الساعة اللي لقيتو بالبوطه ها هي هنايا، غادي نحل لكم هاد البليصه، ها نتوما هنا فين كتلصق هذيك تاع البوطه وكيخدم. بالنسبة هذا كيخدم، يخدم لك مع البوطه الصغيرة، يخدم يعني يصلح حتى في الدار، ماشي الا الخرجات، هذا يصلح حتى في الدار هكا تخبزي عليه ولا شي حاجة. عجبني صراحة وصغيور، فيما جاب لك الله تخبيه. والماليطه ديالو كاينه على شكل هذيك اللي كتكون ديال الشنيور. انا غادي نوريكم الماليطه ديالو كيف دايرة، الا صورتها، الا كنت صورتها تبان لكم حتى العافية كيفاش دايرة فيها. ها هي هانتوما شوفوا كيفاش كتجي، ها هي. بالنسبة لهذا المجمار، هذا المجمار داير يمكن 15 اورو، راه ماشي كبير غير صغيور. بالنسبة اللي كيدير الفاخر ولا راه غير صغيور، هذا ماشي كبير. والثمن ديالو هي 15 اورو، هي 14.99 سنتيم، 15 اورو. هنايا هاد لاطه هادي تاع الفران صغيرة ماشي كبيرة، كانت كدير 12 داروا لها 7، نقصوا فيها داروا ليها 7. ها هي كتصلح لكلشي. هادي ديريها حتى فوق البوطه هكا وتشوي فيها هادشي، يعني تصلح بلا فران. هنايا هذا شامبون، انا حسبني جيل بيرو هو راه شامبون، عاد شفت انا راه عاد شفت شامبون مكتوب هنايا. شامبون هذا داير يمكن كدا 80 سنتيم. المهم راه هي البلاكه ديالو الفوق، هذا خاصة على يدي، داير 89 سنتيم. يعني هذه القرعة الكبيرة. بالنسبة عاوتاني اللي كيتعمل هذا، بالنسبة لهاد الدواء هذا ديال ال mosquito تا هو راه مرخصين فيه. هنايا هاد المشاطي، هاد المشاطي راهم كيصدقوا qualité زوينة. ها هما كاين، ها هما كاع اللوان كاينين، يعني فيها 4 د اللوان اللي كاينين. هنايا هاد ال pack هذا صراحة ما عرفتش الثمن ديالو شحال داير، ما ديتهاش فيه صافي. هنايا هاد الشامبون هذا ها هو والزيت ديالو كيديروا 8 اورو. هي راه غير القرعة هذه ديال الزيت راها كدير 8 اورو، دابا هما دايرين لهم بجوج زعما cadeau. المهم هادشي ها هو. هنايا هذا الخابون تاع اليدين اللي لتحت عاد جايبينو جديد، ها هو هاد الماركة هادي عاد جايبينها، ها هي كيفاش دايرة. وهما كاع الاشكال اللي كاينين، كاين هذا كاين هذا، ها هما هنايا هادو على حسب الروايح كيكونوا مختلفين. هنايا هاد النبيره هادي الكتريكا تاع الضو. ديال الطوموبيل، هادي كتشارجا في بلاصة ال cargador في الطوموبيل. هادي ديال الصفار ها هي دايرة 59.99، هي 60 اورو. هذاك السنتيم يزيدو ويكملو 60، الله يعاون، ما عرفتش كيديروا داك 99. المهم هادي حتى هي راها زوينة بالنسبة اللي عنده البلاصة في الطوموبيل وداك الشيء، راه زوينة حتى هي للصفار وداك الشيء. هانتوما ها هي الشكل ديالها كيف دايرة. من هنايا الزيادة والنقصان والشعير راه كلشي تيعرف هداك الشيء. والثمن ها هو الثمن كيبان، حيت واحد الوحدة كتبت ليا اول البارح يمكن قالت لي راه ما كتبينيش الثمن باش نعرفوا بشحال كدير. ها هو الثمن كيبان شنو هو. هذا عاوتاني وليت صورته على جوج مرات. هنايا ها هي ال caja كتبان لكم ال caja ديالو، ها نتوما كيفاش كتجي. شوفوا العافية كيف داير. يعني صراحة والله الا زوين، عجبني هذا حتى في الدار يصلح. كتبرانشيه في بوطه صغيرة ولا وتحطيه. ها هو كيف جا في هاد ال caja هكا، هاد ال caja الصغيرة دايرة ديك الماليطه الصغيرة دايرة بحال الشنيور هي هادي. المهم صورتها جوج مرات، معليش وريتكم في الاول في الاخر، مونطيتو على جوج مرات ماشي صورتو على جوج مرات. ايوا صافي. هنايا عاوتاني هاد الحويجات ديال 2 اورو اورو. هنايا هاد les tasses وهادشي، هاد les طاسات وهادشي، الطاسات تاع القهوة وهاد الطاسات هادو ديال الجاج تاهم باليدين. المهم اللي باليد كله سميتو طاسه. هاد اللعيبة هادي ما عرفتش شنو، بحال زليفه. هنايا كاين الحوايج ديال اورو، كاين ديال 2 اورو، بحال هادو غتجي اورو للوحدة من حيت فيها جوج، وهي دايرة اورو 99، هي اورو الوحدة. نتوما ها هي على هاد الشكل. هادو زوينين ديال الزجاج، عجبوني الشكل ديالهم ديال القهوه. وهنايا هادو قراعي الزيت ولا شي حاجه، كل واحد شنو بغا يدير فيهم. هاد الكيسان عاوتاني هادو راهم هاد المزوقين، هادو déjà كانوا ولكن دابا حولوهم لهنا باش بلاصتهم داروا فيها عاوتاني يمكن حوايج اخرين. هاد القراعي هادو ديال الزيت دايرة اورو 99. هنايا هادي رخيصة فيها ستة، دايرة 2 اورو ديال madeleine، يعني بحال 12 تقام ب4 اورو. هادو عاوتاني les tasses تا هما ديال القهوه، هادو اللي كيكون في اللي كتكون يدهم تاع ال inox. صافي. هنايا هاد الخريبيقات هادو ديال الكوزينة وصافي. المهم كيتهمو شي حاجة يشوف، اللي ما كتهموش يفوتهم، الله يعاون. هذا déjà راه كنت وريتو، دابا هو ولاو حطوه عاوتاني. ايوا هادشي اللي كان، وهذا هو الجديد ديال الدي اليوم. هنايا بالنسبة اللي بغى يدير السراجم والبيبان تاع البانكوات ديال الشنيوله ها هي. وهنايا هادو قريعات ديال وليدات صغار ديال المدرسة دايرين 3 اورو. هادو هما ديال هادو قصدير ماشي بلاستيك. ها هما كاين هاد الشكيلات هادو كاع اللي كاينين dibujos اللي كيبغيو وليدات، ها هما. وها اللوان اللي كاينين، هادو هما اللوان ديالهم. وهنايا ديك الصنادل هادوك تما راهم ناقصين فيهم واخا ما صورتهمش. هنايا هاد النشار هذا ديال البلاستيك، هذا اللي كيجي على هاد الشكل، هذا البلاستيك هذا ما كيصدي ما حتى شي حاجة، يعني زوين. هذا كاين اللي دغيا كيصدي ولا قاصتهم الشتا ولا شي حاجة وكيتمانجاو الحوايج، pero هذا ما يطرالو حتى شي حاجة. داير 20 اورو، داير 19 اورو و99 سنتيم، هي 20 اورو. والحجم ديالو ها هو. هنايا هاد الفومبرات هادو ديال الباب ها هما، والتحت ديالهم ديال البلاستيك، دايرين بحال الشكل ديال الفراشات ديال الطوموبيل، ولكن هما زوينين صراحه. كاين هاد ال gris وكاين الكحل، راه هو من التحت، ها هو من تحت منها. صافي هادشي ما كان. كاينين جوج colores والثمن ديالهم عاوتاني راه تحت منهم. بالنسبة لهاد الشبيكه هذه هكا كتجي، اللي بغى يحطها في اي بلاصه. وهذه ها هي عاوتاني كتجي في الكوزينه، فيها ثلاثة ديال الطبقات من الفوق ومن التحت. هذه زوينة وصحيحه، هذه متينه، يعني شفتها تما كاين الحديد ديالها زوين صراحة تصبر. هنايا ها هما فيها ثلاثة تاع الطبقات، الفوقانيه كتجي مطابيه بداك ال plancha، وهذوك الجوج ها هما قبالتكم. هذه راها مناقصين فيها. بالنسبة لهذه لا، راه هي دايرة 25، هذه دايرة 25. الفوق هاد الخار، هاد الكاس الكبير. هادو فوطات، هادو الفوطات الكبارين والثوب ديالهم شي حاجة qualité زوينه، دايرين 10 اورو، دايرة 9 اورو 99. هادو فوطات ديال الدوش ديال البانيو، يعني فيهم هاد البيج وهاد ال azul marino وهاد ال marrón. هاد ال marron ها هو، هذا القهوي ديالو راه زوين ملي كتشوفيه على قرب زوين، وهاد الاصول حتى هي زوينة. والحجم ديالهم راهم كبار ماشي صغيورين، دايرين 10 اورو البياسه. ها هما هنايا قلتلكم، ها هو الثمن، هي 9.99 اورو. ها هي كاتبين لها toilles de bain. ها هي هنايا هادو داك بحال النشار اللي كيلصق في الحديدة تاع البالكو ولا السرجم اللي كيجي غير صغيور، ها هو الثمن ديالو هي 5 اورو. هنا هو هذاك اللي كاين اللي كيبغيه كاين اللي ما تيبغيهش، المهم على حسب كل واحد. هو زوين صراحة الا شدلك في السرجم ولا شي حاجة كيهنيك من داك الدقاطق الرقاق. هنايا هادو مقابط تاع التصبين، هاد الفيليلات ها هما بينساس هادو. صافي هنايا هادو هما المقابض في الشكل. بالنسبة لهنايا هاد الموس حاد يا حاد خلاه هذاك. ايوا هادشي اللي كان، وهذا هو الفيديو ديال اليوم، وكنتمنى يعجبكم كيف ما نقول لكم دائما. وشكرا لكم، ومرحبا باللي كانوا قدام، ومرحبا بالجداد، وشكرا لكم على المتابعة، وشكرا بزاف على ال comentarios ديالكم، ونتمنى يعجبكم فيديوهات، ونخليكم مع تمه الفيديو حتى الاخر ان شاء الله الى فيديو اخر.